حضرتك بتعمل ايه كده؟ ده اسمه ايه؟ غربال؟ غربال ايه؟ قمح. عملت ايه بقى الخشب اسمها ايه؟ الخشب دي اسمها طارد غربال. بتتصنع من جلد الجمل. جلد الجمل؟ جلد الجمل اه، او جلد الحيوان عامة. الديارة دي بتعمل منها قربان للكربل دي بتب، وبتعمل منها ديارة بتنفع للقمح، وبتعمل منها ديارة بتنفع للبنة. طب الجلد الجمل ده معمول في ايه؟ جلد الجمل ده بيتدبر وبخش التصنيع بتاع فين؟ وبستنى صناعة الجلد اللي هو الخيط ده اللي جوه ده؟ اللي هو جوه ده؟ مش سلك يعني؟ السلك ده؟ اه.